السلام عليكم خاوتنا من الحداده لحداده، حيوكم كاع، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. كالعادة خاوتنا الكوفرطه الحنينه والبنينه تاع 50,000 عاودت دخلت ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، هاي دخلت خير كبير. ها صباحكم خاوتنا ورباحكم، راهي دخلت الكوفرطه تاع 50,000 كمية ما شاء الله، كمية الله يبارك ديمونديتو عليها، راهي عاودت دخلت. هذا وين راح نحطوها ونبداو نبيعو فيها، تاع الفريزه هذيك، هذه ال à carreaux، هذه ال à carreaux في ال gris في البيج، خير كبير الله يبارك ما شاء الله، كمية ما شاء الله. دوكا بارطاجيو لنا لحبابكم وخاوتكم وخياتكم وكذا يجيو يستفادوا معنا، بارطاجيو لنا ال live ال maximum باش يلحق كامل les clients تاعنا. رانا في بليده ولاد يعيش حي الجواجله، رانا داخل marché نور خاوتنا، داخل marché نور. وعدناكم البارح باللي تدخل الصباح، راهي دخلت هذا وين خاوتنا، ماشي مضاري نديرو live الصباح، mais كي تكون حاجة هكايا كذايا منايا نريقليوكم live في الخفيف الله يبارك ما شاء الله. ها هي مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. ما نطولوش عليكم خاوتنا اليوم، بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموه لنا، سواء يوتيوب فيسبوك ولا تيك توك، ربي يحفظكم. بارطاجيو لحباباتكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.